خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقه. كما عودتكم اثاث ثقه، دائما كاين جديد. اليوم جبنا لكم chambre MDZ، هذه MDZ، donc تطلبوا عليها لمحه واعطونا رايكم ان شاء الله. خاوتي خواتاتي، بعد ما ضربتوا النظرة على هذه ال chambre، دوك راح نشرحها لكم. هذه ال chambre اللي عاودنا موديفيناها وخدمنا لكم متقونه، الله يبارك. درنا la garde-robe تاعها فيها 2 متر 50، بدلنا لها la coiffeuse تاعها، عاود ثاني موديفيناها في البونك تاعها، ودوك نشرحها لكم وعطونا رايكم. خاوتنا كالعاده، دوك نشرح لكم l'armoire تاعها اللي درنا لها ال design تاعها، ودرنا لها الزجاج تاعها بال noir، خدمناها بال bois rouge premier choix. La finition خاوتي نتوما تعرفوا هذه الحاجة عند اثاث ثقه، toujours حنا la finition. La garde-robe تاعها اللي درنا لها 2 متر 50، الطول تاعها 2 متر 20، خدمنا لها الزجاج تاعها متقون بلا incision. زدنا لها هنايا deux supports، دوك نبداوكم خاوتي من الباب الاولى، بسم الله. و toujours حنا نديرو رايه تركيه، حاجة من نوع الرفيع. هنا خدمناها بال multipli، حاجة fort. درنا لها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت لك خيرك. يلا روحوا la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها هاي لكم خاوتي. درنا لها طاجيره الفوق، ودرنا فيها deux garde-robes، وحده pour homme وحده pour femme. تلفت خيرك. يلا نروحوا للباب الرابعة. الباب الرابعة كذا ومثله، درنا لها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات. و la finition واش تشوف من برا تشوف للداخل، bien propre bien fini، خدمة متقونة. ونشكر الصناع اللي خدموا لنا هذه ال chambre على حسب الطلبيات تاع المشاهدين تاعنا، كيما قالوا لنا حنا وفينا بالعادة تاعنا. نروحوا ل le lit تاعها اللي خرج الشباب بزاف، درناه كاع capitonnage، وخدمناه بال capitonnage premier choix. زدنا له هنا les encadrements كاع bois في les tables de nuit تاعو، درنا له بال LED، حاجة moderne وحاجه تحفة. نروحوا les tables de nuit تاعها، les tables de nuit تاعها اللي درنا لهم deux tiroirs بال design على حسب la garde-robe. واش تشوف في la garde-robe؟ وتشوف في la coiffeuse، خدمنا لها design واحد. نعاودو نقولو les tables de nuit تاعها، درنا لها deux tiroirs، و toujours نخدمو بالرايه التركية، bien propre لداخل، bien fini، قاعدة زجاجيه بال noir على حساب la garde-robe اللي خدمناها. نروحو la coiffeuse تاعها اللي موديفيناها، خدمناها L، خرجت تحفة الله يبارك. درنا لها 3 tiroirs، و toujours رايه تركيه، بسم الله. 1 2 3، bien propre bien fini. و toujours design يخرج واحد. هاوليك ال design واش تشوف في la coiffeuse تشوفوا في table de nuit. خاوتي واش نقول لكم، السعر تاعها درناه ب 13,800 برك. والمشاهدين تاعنا والمشاهدين تاع صفحة اثاث ثقة، toujours ال parc يبقى promotion. ال parc toujours فيه matelas D30، ال sommier coffret، porte-manteau، زوج مخايد، مسند وبوف تاع الريش. Au lieu تالي تشريه هذا ال parc تشريه ب 5 مليون، عند اثاث ثقة تدير 3 مليون برك. والسعر تاعها هذه يا خوتي درناه ب 13,800 برك، فيه التوصيل والتركيب على 48 ولايه. خوتي واش نقول لكم، toujours اثاث ثقة تلقاو عندها جديد. تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثروا les j'aime وحنا في الخدمه. سلام.